يا سيدي يا سكينة قلبي عليك سلام كثير يا حبيب يا نور عيني عليك سلام دائم بمجيئك أشرقت الدنيا بنور الهداية وأنت شرت الرحمة في كل مكان أنت نور أضاء القلوب وبكترك إطماء الأرواح سيرتك الطاهرة كنز من المحبة وسمتك المبارك طريق إلى الهدى أزلت ظلمات الكراهية وأحييت القلوب الموتى والرحمة يا رسول الله حبك يسكن قلت وبذكرك تشريق الأيام اجعل لساني عامرا بالصلاة والسلام عليك وجعل قلبي ثابتا على محبتك اللهم ارزقني زيارة المدينة المنور شرفني بالوقوف عند الروضة الشريفة واجعلني من المكثرين من الصلاة والسلام على نبيك الكريم إذا نزل الحزن بقلبي كان ذكرك نورا يبدد الظلام وإذا ضاقت بي الدنيا كان حبك أعظم عذاب أنا عبد كثير الذنوب وأرجو رحمة الله وشفاعة نبيا اللهم اغفر لي وأكرني باتباع سورنا وبك الكريم أجعل حياتي على طاعتك واجعل أخلاقي مقتدية بأخلاق نبيا وارزقني الصدق والإخلاص وحسن الخاتمة يوم يقوم الناس لرب العالمين اجعلني من أهل شفاعة نبيك محمد ولا تحرمني من رحمته وطوه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين عدد ما ذكره الذاكرون ونفل عن ذكره